السلام صافا. سموحات خوتي على هاد الروطار وقع ليا واحد البلان النهارده. تخيلوا 3 سوايع وانا خدام في مونتاج وكلشي داز هواداك وكلشي امور بخير، وفي الاخر مسحت كلشي بالغلط. بغيت ندير موافق، درت كونسل، درت انيلي بالفرونسي. انا درت الغاء، فهمتي، درت الغاء وتمحى ليا كلشي وطشات. ومرة تاني جيت تمونطي للعلم الدراري تمونطي بتليفون جيجا ونص في الرام، راه العذاب بالشادي. مرة تاني تمونطي بتليفون خرج الازيرو وصافي طلع داكشي تعاود ليا من الاول تاني. المهم الدراري اللي اول مرة تيشوف القناة ديالي، فانا كنحط احداث غريبة ومواضيع مثيرة للاهتمام. وقبل ما نبداو متنساوش لايك وسبسكرايب ومشاركة الفيديو مع الاصدقاء. والان نخليكم مع الفيديو. المهم خوتي، قبل ما نبداو هو الانستغرام ديالي غنخلي لكم هنايا، وكنتمنى كاملين دوزو عاد حتى الانستغرام يلاه درتو غير البارح. غتخيلوا مني مشاو ليا الفيديوهات في مونطاج شدني اكتئاب ديال بصح. المهم خوتي نخليكم مع الفيديو. في الفيديو الاخير لاحظت ان الناس مهتمين ببنتان وجاوني ميساجات باش نهضر على فيلغاكس، داك الوحش اللي كان ديما تابعان واللي كيعجبو هاد النوعية ديال الفيديوهات يكتبها في كومونتيرات باش نعرف واش كاين شي انتريستد ولا مكاينينش. سو دينا لنعرف من هو فيلدكس وما هي قصته وأهميته، علينا العودة في الزمن وتحديدا في عام 1770، حيث جاء فيلدكس من كوكب هو الذي هو في الجاكسيا أو كما يعرف سابقا بماريا إلى الأرض. وبعدما وجد مركبة مالترون المتدمرة، مالترون طلب من فيلدكس المساعدة. ولمن لا يعرف من هو مالترون، مالترون هو كرونسيبيا أي فضائي من نفس فصيلة كلوكوور ولديه نفس قوى الزمن. المهم بعدما أصلح فيلدكس سفينة مالترون أعطى فيلدكس قنبلة اسمها كرونسيبيا والتي هي قنبلة زمنية بإمكانها العديد من الأشياء، منها حذف الخطوط الزمنية والأبعاد من الوجود. بعدما تم إصلاح مركبة مالترون قرر فيلدكس غزو كوكب الأرض. كان عندما قاوموا بنتن وجورج واشنطن. ملاحظة لمن يسأل ماذا أتى ببنت بعام 1770، فسأجيبكم بأن في حلقة أنيو داون سافر بين الزمن وهناك وجد جورج واشنطن وتوالت الأحداث. ولمن يسأل هذا جورج واشنطن رئيس أمريكا. وعندما رأى بن يتحول إلى العديد من الفضائيين، تعرف فيلدكس على الأومنتريكس لأول مرة وتفاجأ من القوة المهولة لهذا السلاح. وتلك هي أول مرة خلق عند فيلدكس فيها إرادة الحصول على الأومنتريكس. وحتى لا نضيع وسط الأحداث، نحن ما زلنا بعام ما من 1700، وبن أتى بالزمن ليس أكثر وعاد من جديد. وقتها هرب فيلدكس من الأرض ووعد نفسه أن يعود يوما ليأخذ الأومنتريكس. منذ ذلك الوقت جورج واشنطن قرر أن يصنع منظمة قادرة على حماية الأرض من أي هجوم فضائي وسماها البلانرز. احفظوا هذا جيدا لأنه سيفيد لاحقا. عموما لم ينتهي فيلدكس هنا، استمر بالقدوم إلى الأرض إما ليغزوها أو يبحث عن الأومنتريكس. ظهر مجددا لماكس تينسون عندما كان بلامر مع شريكه فيل، وبتلك اللحظة تم هزيمته وأرسل إلى الفضاء من جديد. ولكن الآن نحن بعام 2006. أظنكم توقعتم ما أتكلم عنه. أولا عمر فيلدكس تعدى 200 عام ولا يزال ينتظر الأومنتريكس منذ قرنين، مثلما انتظر أنا 100,000 منذ 4. وأخيرا الأومنتريكس جاءت وفي طريقها للأرض. لكن قبل هذا وفي وقت غير معروف كان هناك شخص يعمل لفيلدكس، شخص لا يهتم إلا لنفسه، شخص يوظف نفسه لمن يفيده أكثر، شخص نعرفه جميعنا وهو تيتراكس الذي سرق الماس وأعطاها لفيلدكس والذي استخدمها لتدمير بتروبيا. وملحوظة بسيطة، بتروبيا هي كوكب دايموند هيد. عندما حاول السيطرة على أهلها ورفضوا الخضوع لها. وبعدما انتهى من بتروبيا عرف أن الأومنتريكس في طريقها للأرض، فكما نعلم اتجه فورا للسفينة التي تنقل الأومنتريكس. اعترض فيلدكس طريق السفينة مسببا إطلاق الأومنتريكس لكوكب الأرض في حالة اضطرارية، لكن ما لم يكن متوقعا هو إصابته بليزر تلك السفينة، مما أدى إلى تحطم جسده وتقريبا موته كليا. جسد فيلدكس تقريبا مات، ولكن ما زالت روحه على قيد الحياة. وتلك الجزئية قلتها من قبل بالمناسبة في فيديو قصة الأومنتريكس الكاملة. بقي فيلدكس في الإنعاش أو ذلك الشيء الذي يعيد شكله، يعيد تشكيل جسمه لفترة، حتى عاد بعد فترة بجسد جديد
ومرعب. كان طوله بهذا الجسد حوالي 15 قدما، وكانت لديه قوة كبيرة ومضاعفة، ويا ليته انتصر بسببها في النهاية. فعاد للأرض وكان قد أخذ الأومنتريكس بان بالفعل. فيا ترى ما هي أفضل وسيلة ليحصل على الأومنتريكس؟ فكروا معي قليلا. اختطاف بن وأخذه إلى سفينته ليأخذ من الأومنتريكس، وبتلك اللحظة أخبره بشأن خطته، والتي تكون بصنع جيش من الفضائيين يتحكم بهم ليغزو العالم بواسطة الأومنتريكس. لكن لسوء حظ فيلجاكس أجهزته تؤثر على الأومنتريكس مسببة تشغيل مود الراندومايزر، وهذا مود يجعل بنتن يتحول إلى جميع الفضائيين بشكل عشوائي. تلك المعركة ليست مهمة جدا بالأحداث طالما عرفنا أنها انتهت بهزيمة فيلجاكس كالعادة وتدمر سفينته. ولكن فيلجاكس لا يستسلم ليعود مجددا، ولكن هذه المرة بواسطة كيفن، والذي حرره من الجليد الذي من الواضح أن فيلجاكس نقل نفسه إليه قبل تحطم سفينته. كيفن تعاون مع فيلجاكس لهزيمة بان، لكن وقتها بان فعل خاصية الماستر كنترول بالخطأ، بمعنى أنه أصبح يتحول لأي فضائي بمجرد التفكير به أو قول اسمه فحسب. تقاتل بين مع كيفن وفيلجاكس، ورغم هذا كان بين متفوق بسبب الماستر كنترول، ولكن في النهاية تتدخل جوين لترميه في النولفور، وهو بعد فارغ وجد ليحتجز به أسوأ السجناء على كوكب الأرض. فيلجاكس بقى هناك لفترة حتى عاد لنا من جديد بفيلم سر الأومنتريكس، وصراحة لم تذكر السلسلة كيف خرج منه، حيث أتى مع جيش من الآليين لإجبار أزموث على صناعة أومنتريكس جديدة، ودعنا نقول أن وقتها تقريبا اقتنع أنه فاشل في سرقة الأومنتريكس من بين، لكن يتم هزيمته مجددا بواسطة ويباك ويطير إلى الفضاء. بعد 5 سنوات فيلجاكس يعود بخطة جديدة، حيث يغزو الكواكب ويأخذها له، ولكن بشكل قانوني نوعا ما، لأن طريقته هذه المرة هي بهزيمة أعظم بطل في ذلك الكوكب، صناعة منه هو أعظم بطل على ذاك الكوكب، فيصبح هو مالك هذا الكوكب. غزا فيلجاكس 10 كواكب بهذه الطريقة، هزم كل بطل منهم وأخذ قوته بهدف العودة للانتقام من بين مؤذي الأومنتريكس. جاء إلى الأرض من جديد، وأنتم تعرفون نتائج المعركة أكيد، هزيمة كلف الأخرى، ولكن يتوعد فيلجاكس بالعودة منه. أوكي، حاولت فقط إعطاكم أمل أنه سينتصر، ولكن سيظل خاسر طوال الفيديو للأسف. وبالفعل يعود مجددا بعد فترة بفكرة جديدة ويتحد مع البيدو. تعاون فيلجاكس مع البيدو ليهزم بين، ولكنه كالعادة خدع البيدو ليحضر بين إليه ويتمكن من أخذ الأومنتريكس. حصل قتال بين فيلجاكس وبين انتهت بتحطم الأومنتريكس وأخذ بين الأولتيميتريكس من البيدو، وتمت هزيمة فيلجاكس بواسطة ألتيميت سوام فاير، مما أدى إلى غرق سفينة فيلجاكس في البحر ليتحول لشكله العادي أو الطبيعي ويتمكن من إنقاذ نفسه. استطاع فيلجاكس الهروب من قعر البحر وسقط على الشاطئ. وجده بعدها أشخاص من مجموعة سرية اسمها ذا فليم كيبرز، والتي آمنت أن فيلجاكس هو الداهن لأن شكله مقارب له حقا. ظنوا أنه المخلوق الأسطوري الحكيم الذي سيقوده. اعتنوا بفيلجاكس جيدا حتى تم شفاؤه تماما، ولكن بعدما عرف بان بأمر فيلجاكس حاول إقناع هذه المنظمة أن هذا ليس الداجن، هو فيلجاكس أخطر أشرار العالم، لكنهم لم يصدقوا. وبالمناسبة تلك المنظمة كان لديها قوى السفر عبر الأبعاد. عندما بقى فيلجاكس معهم تعلم أن الداجن لديه مصدر طاقة وهو قلبه، والذي تم حبسه في مكان ما عن طريق السير جورج، كما قلنا أيضا بفيديو قصة الأومنتريكس. أراد فيلجاكس أخذ قوة الداجن فقرر الذهاب لهناك. تلك المنظمة بالفعل أخذته إلى ذلك المكان حيث السير جورج وضع القلب، وعندما انتزع فيلجاكس السيف من القلب عاد فيلجاكس شكله الطبيعي الذي نعرفه. وقتها اتضح المنظمة أن كلام بين كان حقيقي وهو فيلجاكس وليس الداجن، ولكن الوقت قد فات بالفعل. امتص فيلجاكس قوة قلب الداجن باستخدام السيف وكسر حجرة الداجن وأخرجه ليطلق الداجن شعاع قادر على تحويل جميع الكرة الأرضية إلى توابع له، ما عدا كيفن، جوين، بين والسير جورج وجولي، لأن جوين أحاطتهم بدرع من قوة المعنى، أما جولي لم تصاب لأن الشاب أعطاها درع. ولكن بعدما أخرج الداجن بنفسه أنانية فيلجاكس لم تصمت وأراد قوة الداجن لنفسه، فظهر سايفن وهو تابع لفيلجاكس والذي أحضر آلة يمكنها سحب قوة أي مخلوق في العالم. فيلجاكس نجح بسحب قوة الداجن وأخذها لنفسه، ولكن بين استخدام الأسكالون لكي يأخذ قوة الداجن ويضعها في السيف إلى الأبد. أعاد بين جميع الأشخاص الذين تم تحويلهم إلى الأرض، وانتهى بذلك بين 10 ألتيميت إليان بخسارة فيلجاكس جميع القوى التي سرقها. لم يتوقف فيلجاكس في هذه اللحظة، لكن قبل هذا دعونا نعود قليلا.
قليلا بعد، الظل ليس كثيرا. أكروناسيان تايم بومب، وهي القنبلة الزمنية التي أعطاها مالترون لفيلجاكس قبل تقريبا 280 عام، سنحتاجها الآن من جديد. هذه الفترة ظهرت شخصية جديدة في عالم بنتين، وهو إيون، والذي بن ولكنه من بعد آخر. ساعد إيون فيلجاكس ليجمع النسخ الشريرة من بن مثل البيدو، ماد بن، نيجا بن، باد بن، بنزارو. أصبحوا يسافروا عبر كل الخطوط الزمنية ليتمكنوا من إمساك بن الذي بلا ساعة يقتلوه حتى لا يحصل بن على الأومنتريكس. لكن كما فعل فيلجاكس مع كيفن والبيدو، يخون أيون ويخدعه، ويظهر أن هدفه منذ البداية أن يمحي جميع الخطوط الزمنية ويترك واحد فقط. استخدم فيلجاكس القنبلة لمحو جميع الخطوط الزمنية والأبعاد نهائيا، تاركا البعد الوحيد الذي لم يذكر أو لا أحد يعرف ما هي الأومنتريكس فيه، حيث بذلك البعد يمكنه السيطرة على الكواكب والمجرات بدون أن يكف أحد. لكن ما لم يكن في الحسبان هو بن الذي يستمر في إنقاذ هذا الكون مرارا وتكرارا، والذي أعطى ساعته لبن الذي يعيش في بعد آخر بلا ساعة، البعد الوحيد المتبقي. وقرر بمساعدة البروفيسور بارادوكس أن يعيد تشكيل شجرة بنتن من جديد وإعادة جميع الخطوط الزمنية إلى حالها. وحقيقة نجح بنتنسن في آخر محاولة ذكرت في السلسلة لمواجهة فيلجاكس، عادت جميع الخطوط الزمنية وانتهت بذلك قصة فيلجاكس في ذلك البرنامج. بعد معرفة كل هذه الأحداث، هذا يجعلني أفكر، هل لفيلجاكس أهمية في عالم بنتن؟ وبرأيي فيلجاكس هو الأهم في عالم بنتن. دعونا نراجع بعض الأشياء. عندما هاجم فيلجاكس السفينة التي تحمل الأومنتريكس، هو وهجومه كان السبب الرئيسي في إطلاق الأومنتريكس إلى الأرض بحالة اضطرارية. لو لم يهاجمها لنزلت بأمان على الأرض وذهبت لماكس تنسن بدلا من بن. لو لم يختطف فيلجاكس بن لما عرفنا أسرار ماكس وحياته السابقة كبلامر. لو لم يأتي فيلجاكس للأرض من البداية لما تم صنع منظمة البلامرز أصلا. لو لم يأخذ فيلجاكس الأومنتريكس في إلين فورس ودمرها بن، لكان مستقبل بن مثل المستقبل الذي ظهر في ألتيميت إليون، حيث يتحول بدون أن يتغير شكله. فيلجاكس غير الأحداث تماما وجعلنا نرى أشياء لم نكن نعرف بوجودها أصلا، مثل ماضي الأسكالون والأبعاد المتعددة. الكثير من الأشياء كان سببها الشرير الرئيسي في السلسلة فيلجاكس. بدون فيلجاكس لا بنتن.